السلام عليكم، مرحبا بكم ناس ال JSK. دوك نعطيكم تسمعوا تصريحات مثيرة شوية من حراق يكشف المستور. درك نعطيكم تسمعوا لما كان يلعب في شبيبة القبائل وقال لك انا مديت ولي شافني ما مديتش يسمحوا لي، يقصد على انصار شبيبة القبائل. بدا يعني متضايق من كلام انه ما مدش في شبيبة القبائل، وايضا قال لك انا نتضارب في ال terrain باه تربح ال club تاعي. تصريحات ربما كشفها لاول مرة حراق، كنت capitaine في ال JSK ومديت. like الفيديو، abonnez في القناة واتركوا لنا تعليق، واسمعوا ماذا قال حراق. هذاك هو انا زعما كنت هابط من السما وليت هكذا. ما كنت ملي كنت صغير وانا هكذا، soit défaut de jeunesse، ما كي كبرت وليت فهمت وليت تعرف، الحمد لله. دوكا ما وليتش انا نضارب ولا انا ماشي جات فين نضارب ولا انا ال club ما نحبش يخسر، ال club اللي يلعب فيه ما نحبش يخسر، point à la ligne. ما عنديش مشاكل مع des joueurs واحد اخرين. c'est vrai كاين des joueurs نضارب معاهم في ستاد، مول الماتش نتلاقاو ونقصرو وناكلو ونشربو ونضحكو normal، تقعد شغل صار un jeu de contact وخلاص. نتلاقاو في ستاد، ما تعرفني ما نعرفك، نتلاقاو برا خويا على راسي وعيني، بصح نتلاقاو في ستاد ما تحكي لي ما نحكي لك، انت défendi club تاعك انا ن défendi club تاعي، هذه هي. هكا انا نعرف، انا ما نجيش انت تقول لي وشنو في ال terrain نخليك تماركي ونخليك تربح ومن بعد تقول لي انت خويا. انا نمد ال maximum، ربحنا اللهم بارك، ما ربحناش ما نندمش، انا مديت جبدت، انا ماشي كنت نمشي في terrain وخسرنا، انا ما نتخباش، انا كنت نقابل، انا JSK كنت responsable، انا كنت capitaine في JSK، انا كنت responsable، كنت نقابل الناس، انا ما نتخباش، انا مديت. ما تجيش تقول لي انا زعما JSK يقولوا باللي هذا ما مدش، نقول JSK grand club، محال يقدروا يهضروا عليا باللي انا ما مديتش في JSK، انا مديت في JSK، point à la ligne. ما تحكيليش انا خدمتي في JSK درتها. زيدوا اسمعوا هذه ماذا قال على شبيبة القبائل. واللي مازال ما دارش like دينا like، بارك الله فيكم، و partagez ال maximum الفيديو. اسمعوا واش قال حراق. هنايا في الجزائر و ça fait plaisir اللي جزت على JSK ولعبت لعبت في JSK ومديت في JSK. الناس اللي تشوفني ما مديتش يسمحوا لنا، انا مديت في JSK، والله غير ما ça fait plaisir كي جزت على JSK. جيب الاسماء JSK يجيبوا les grands joueurs، يجيبوا ça arrive ما تمشي لهمش، mais يجي نهار وين تمشي JSK وتولي JSK كيما كانت بكري وتدي les titres. عمراني وانا واي واحد جاز على JSK يقول لك le rêve تاعي اللي كان في حياتي نلعب في JSK ولا ندرب JSK. L'entraîneur عمراني هو pour lui déjà 35 ans d'expérience، grand entraîneur، وجاز على الجزائر كاع وشد la plupart des équipes في الجزائر، وقال لك انايا ça fait plaisir كي شديت JSK، هذا شرف ليا وهذا داخل في ال palmarès تاعي وتقعد لي لحياتي ويحكوا عليها ولادي ولاد ولادي ويحكوا بلي انايا جدهم وحكى وشد JSK وكان entraîneur في JSK. كيما انايا كي نكبر نحكي لولادي ولا لخاوتي ولا لاي واحد نقول لهم بلي انا لعبت في JSK، ça fait plaisir.